الزول مرحبا يسول. الزول الزول. الزول مرحبا يسول. برجو ويضا تكشمن. الخير في الأوان دابا في الأربعة فما دونيت السلامة كي ولا دورون. سلامة مرحبا يسلم يسلمي. هذا رجو غتكشمن تكشمن بسلامة. مرحبا بك، مرحبا يسوي. شهوة أم خليفة مرحبا بك. السلام عليكم الجميع، متشرفين متشرفين بك. السلامة شهوات. الزول حبيبتي الزول نحب تفهمت لي زيكريتور كاينة. تدخل مع تليفونك كاين باش تغرف. السلامة مرحبا بكم كاع، مرحبا مرحبا يسون. وربي صوتي وشوية كان. okay مرحبا يسون، مرحبا بكم. الشهوة أم خليفة اللي دخلت مرحبا بك. السلام عليكم، سلام لجميع الحضور. اسم إسام الزول حبيبتي مرحبا بك. لاباس حبيبتي، كلش بالزربة شهوات، كلشي بالزربة، كلش وحدة يتبع فيك. يعطيك الصحة like اللي خليتيه. السلامة مرحبا بكم كاع، مرحبا. Thank you for everyone. Okay. لاباس حبيبتي إيزابيل. Hello everyone. Hello hello. محمد الأماني السلام سلام سلام، مرحبا بك. سلام مرحبا بك محمد، مرحبا بالجميع. محمد مناعي، نسيتها نسيتها، اسمح لي. مناعي مناعي، لا باس عليك؟ لا باس الحمد لله. ترحب بك الجنة، يعطيك الصحة. مرحبا بالجميع الحضور. تعاوني معايا الله يحفظك باش نتعاون معاك. واش حبيت تبلي ربي قلت لي last time تعاوني معايا. محمد، واش حابة، واش حبيت؟ دخل قناة ديالي في جولة الطبيعة. الطاقة هذا. okay كي تكتب تعليق الله يحفظك يا رب العالي. جولة في إنو إيه، وقيلا دخلت القناة تاعك، درت لك مشاهدة. كي درت القاس هادي واسمو بغيت الشرط الأول تعاني تعاوني معايا. الله يحفظك أختي العزيزة. دخلت الكمال، دخلت الكمال، قلت لك ياك تروح الكمال، كمال يعاونك. كمال يزيد يعاونك في كاع الشروط، ورشدي تاني. فهمت؟ أنا نقدر نعاونكم في المشاهدات، بصح واسمو لازم، كما يقولوا الصدق والمصداقية. الله يحفظك. إن شاء الله، إن شاء الله. أنا في واسمو هذا، في الشرط الأول، ما نقدرش نعاون فيه، بصح جا كمال يقدر يعاونك، وراشدي زعيم رشدي تاني يقدر يعاونك. مغربي الحر، مرحبا بك، السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها هو المغربي الحر الثاني، واسمو نسنى نعطيك مفتاح، أو هو تاني يدخل كمال رشدي، هو يعاونوا فيه تاني. عسلامة صبرينا الزل، مرحبا يسا مكتسيلي راهو تما أقلق صبا ما بس تسوع تاكي لكن يبغى سيدي ربي نتوعي ظنك. أيا العسلامة الزول، أيا مرحبا بك، العسلامة منورة بك، منورين. شكون هذا؟ حتى التليفون هذا درت له. لاباس الحمد لله، الحمد لله صبرين الحمد لله. أم سليمان ديزاد، منورين جميعا، مرحبا بك أم سليمان، السلامة. هكذا خير. مرحبا بكم جميعا، شكرا لكم. ما تنسونيش ديروا لي واسمو، ما نقولكمش على البصمة، ديروا لي المنتدى ومو يدخلوا الآخرين. الحفل تاعي، في نهار الأربعاء وقيلة، ما كانش، مليح، ما كانش اللي دخل صافي. حابة مو هذا يطلع. زول صبرينا أم سليمان، سليمان ديزاد قالت لك، الزول صحيت على الوردات، طايا صبرينا، لو سليمان انتي ماشي مينا. لا لا ماشي، ما على باليش شكون ولا بدلت اسمها ولا لا. لا كيما قلت لك، مغرب الحر ما على باليش ولا خرج، عطيت لك المفتاح. واسمو فهمو المحمد، أنا قلت له باش يدخل الكمال ورشدي باش يعاونوه في الشرط الأول. أنا نعاونكم، ولا مخص، في المشاهدات. مينا بدلت اسمها، بدلي اسمي سكينة. المغربي الحر دخل وخرج، بدل رايو. هاكا راك تشوف محمد ولا راك هنا. ومغربي الحر، طلعت القناة تاعو، راجل كان يدخل، عند كمال ورشدي، قعد معاهم، ماشي غير تدخل وتخرج. لازم تثبت معاهم، فهمت؟ أوه. يعني ولا حبيت الشرط الأول يعني تروح عندهم خير، تروح عند كمال ورشدي خير، خير ما تروح الاخرين غير يجروا فيك، فهمت؟ هذا ما كان، وانت فاهم ان شاء الله فهمت واش معناتها. ميدو مرحبا بك، اهلا صبرينا، قال لك ميدو. ميدو اهلا خويا العزيز. واسمو الشميسة هاي جات عندي، كانت تصب الشتا هنا بالبزاف. جات الشميسة دوك كل مرة كيف كانت تصب الشتا هنا، الطريق كاع تعمر. إبرة والخيط مرحبا بك، تحية للجميع. يا هاي هاي المغربي زعما ولا كمال ولا علمان زهرة، نعاونها نعاودها. زعيم ولا كمال ولا علام زهرة، ايه عالم الزهرة، ايه نسيتها. ايه هي كما قال واسمه مغربي الحر، دخل عند الزعيم زعيم رشدي ولا كمال ديزاد ولا عالم الزهرة، هذه يتعاون في الشرط الأول والثاني والثالث والرابع، غير رشدي يعاون في الشرط الأول. voilà أنا شتك دخلت عند كمال، بصح راك مزروب، بصح ما تنساش كاين الشرط الثاني تاني، هذاك أصعب الشرط. هادو واسمو انت ما بقالكش بزاف. صبرينا قالت لك ميدو روح دير العرض المغربي الحر ويدير هاي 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 هاي، والمغربي الحر هاي هاي. عيا مسكينة، غير اكو غير تبعتو البوبونات هادو تاعكم. هاي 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 هاي، ديروا لي المنتدى باش يدخلوا الاخرين. المنتدى، المنتدى من فضلكم، يعطيك الصحة. واسمها هيا channel درت لي منتدى، يعطيك الصحة. هيا لي دير لي منتدى ندوز عندو ندير له الليستة تاعو. المغربي مازال ما درتليش منتدى. ندخل لكم. شكون تاني؟ صابرين منتدى مازال ما حبش يجيني. OK إبرة والخيط وين راكي؟ لاباس عليك؟ هاكا ان شاء الله راكم كاع لاباس. حنا رانا ça va ça va ça va. واش networking؟ حتى هنا قدام الشميسة هادي ما خلتنيش غير قاع نشوف. voilà نبقاو غير الزوج. السلامة، مرحبا بكم. معليش بنت الجزائر مرحبا بك، العسلامة. السلام عليكم. اسم اسم تقول لكم بنت الجزائر حفل موفق، حفلة تاعك في منتدى اختي. صحيت ام سليمان. بنت الجزائر زول فلاون زول مرحبا يسون. رفعي لي المنتدى بنت الجزائر. شكرا مينا، واش راكي؟ لاباس عليك؟ ça va لاباس. بنت الجزائر اعطيك الصحة. ام سليمان وآية على المنتدى. آية channel منورة اختي. وراهي آية channel ما راهيش هنا. هاي هاي قريتها بالعربية قلت لك. OK راهي هنا. صبرينا منورة اختي، لاباس عليك؟ يوميات الشاوية في سطيف، مرحبا بك الشاوية. السلام عليكم. سلام، مرحبا بك. ديري لي الشاوية، ديري حطي لي رفعي لي المنتدى باش يدخلوا اخرين. تحياتي لكل الحضور، اسم اسم، مرحبا بكم. يعطيكم الصحة كاع اللي داخلين عندي. رفعت المنتدى مينا. شكرا بنت الجزائر، شكرا على المنتدى. لاباس الحمد لله. خديجة واش راه محمد؟ هيا راهي تقول هاي هاي الصحة. أم سليمان أهلا، الشاوية منورة. بنت الجزائر الحمد لله اليوم ربي يحفظك أختي. منورين جميعا من أم سليمان بنورك. أوه. voilà الحمد لله. خديجة الشاوية الحمد لله. خديجة يا الشاوية الحمد لله. أختي أم سليمان أنا من رحتي لدارك جديد. آه قري ما قريتيش العنوان، كنت رايحة ما قريتيش العنوان. على بالي كاع كاين بزاف اللي ما فهموش القصة تاع الدار. الدار جديدة لي واسمو تاع الكرية، ماشي تاع واسمو تاع holiday، ماشي باش واسمو نسكن فيها. الشميسة هادي ما خلاتنيش نشوف، صافي نبدل بلاصة خير. زادت لي موسيقى منا، هذيك هي. هاي روح على السكينة. خارجة. نرجع نقرا التعليقات تاعكم. مقدرتش نشوف مع الشميسة هذيك. voilà moi هنا دوك راهي ما كاش شميسة. ما كاش الموسيقى. هيا OK، دوك نولي عندك يومية الشاوية. من شكون في قناتك؟ من رحتي لدار؟ OK، بنت الجزائر واسمو الدار هذاك اللي رحت عنده العطلة الصيفية، تاع العطلة الصيفية، ماشي تاع واسمو، ماشي باش نسكن فيه ولا. أنا عندي الدار. هذاك تاع الصيف برك. مازال ما داتش الفيديو اللي حبوا يروحوا يكريو قدام البحر. اني دوكا خلاص الناس ولاو المسيد تاع الكريه تاع holiday. الشاوية قالت لك مينا، قلت لك شكون فعل قناتك كي كملتي الشروط؟ شكون فعل قناتك كي كملتي الشروط؟ يا ام سليمان. OK، نعم اختي خديجة. OK، شاوية، شاوية، نجاوب لك. أنا الشرط، قلت لي الشرط الأول. الشرط الأول، كاين بزاف اللي عاونوني فيه. ياك قلتي لي الشرط الأول. كي كملت كاع الشروط. anyway، الشرط الأول كاين الناس بزاف. فتحت اليوم شاوية، فتحت اليوم. الشرط الأول كاين بزاف اللي يعاونوني فيه. والشرط الثاني، الشرط الأول كاين بزاف، واسمو أسماوات، ما على باليش ولا نقولهم ولا لا. لا لا لا، وقلت لهم دي، قلت لكم déjà شكون. يا رب قتلوني. لا، قلت لك شكون فعل القناة تاعك بعد ما كملتي الشروط، تسمى شكون اللي شاف لك القناة قبل وما قدمتي non non non، ما كاش اللي شاف لي القناة تاعي، كي بعثتها المراجعة. السوايع هادوك بقاو لي شوية، عاوني كامل بهم. هذا ما كان. الخدمة تاعي خدمة تاع كمال، هذا ما كان في سوايع. مع مشاهدة تاع الناس، هادوك، يعني ما كاش بزاف. المراجعة أنا القناة تاعي شفتها وحدي في واسمو، عندي ال PC نشوف قناة تاعي. أنا كل مرة كي نحط الفيديو يبعثوا لي واسمو يوتيوب زعما كاين حقوق هنا et tout، نشوف غير الحمراء هذيك. مرات مرات ندير زعما موسيقى هكذا، كي نشوف يبعث لي غير message هذاك نحيه direct الفيديو، ما نخليهش. عندي بزاف les فيديوهات نحيتهم، نسنى ساعة هكذا ولا des fois ما تلحقش الساعة، نشوف يحط لي copyright هذيك نحيه، نحيه واسمو الفيديو هذاك ما نخليهش. des fois نعاود له من بعد نحي ولا الموسيقى ولا نحيها نعاود نخرجو، des fois خلاص ما شاف لم، puisque انا حاجة تاعي اللي نديرها. كي ديري حاجة تاعك برك ما تخافيش، فهمتي؟ ما تخافيش في على هادي. وسهلة. ولا حبيتي تشوفي قناة تاعك ولا عندك ال PC، دخلي ال PC واسمو شوفي كاع تما وين لازم واسمو يحطوا لك تما، ولا عندك حاجة واسمو ماشي تاعك et tout. هيا ريحي روحك اختي. live كارثة. خديجة تعبت، هي على بالي الشاوية علاش بنت جالة خديجة، هي مازال ربي يقدرك. واسمو شاوية، كملتي انتي يا حبيتي تبعتيها؟ انا عندي نقص كبير في المشاهدات، كاع الناس كاع لازم تعاوني روحك. ام سليمان هيا فهمتك، انا من ما نديرش موسيقى. ايه كي ما ديريش موسيقى ما كان ما تخافي وما والو، فهمتي؟ ام سليمان ربي يقدرك اختي الشاويه. شاويه مينا درت صوره مصغرة لل live ولا بعث لي بعثيها هكذا؟ درتي صوره مصغرة لل live ما فيها والو صورة، غير واسمو ما تسرقيش فيديوهات تاع الناس زعما تحطيهم على اسمك، ولا دوك اللي يديروا من تيك توك et tout. امين يا ربي اختي مينا. شاوية كملتي؟ انت ديري غير الماكلة والخرجات تاعك، هذا ما كانوش. لا، ولا فيديوهات هادو كاع تاعك، لا لا غير ما تخافيش. انا كيما انايا دوكا كاين عندي فيديوهات ما عطاوليش واسمو، ما يخلصوا، ما يعطوش زعما، ما يخلصوكش عليهم، ما فهمتش علاه. بصح على بالي بلي الموسيقى هذيك واسمو كي ديري في short vidéo تحطي الموسيقى، كاين اغاني هادوك اللي ما يخلصوكش عليهم. انا للبارح وقيله كنت نشوف واسمو في ال PC تاعي، لقيت كاع فيديوهات اللي مخلوصه عليهم واللي ماشي مخلوصه عليهم، زعما ما واش مخلوصه، يعطولك غير شوية تاع واسمو تاع الدراهم، ما فيه ماشي حاجة. بصح زعما كل فيديو تجيبي زعما شوية شوية، دورو منا دورو منا، تجمعيهم يبقاو دراهم وخلاص. مرحبا بك شهوة خليفة، مرحبا بك. ويش واش راكي لاباس حبيبتي الشاوية؟ لاباس عليها الشاوية. اسنا نعطي لك مفتاح. دخلتي مقبل غير قلتيهم كاع، كتبتيهم كاع على ضربة وهربتي. دوك وليتي دقيقة وين. واش راكي الشاوية؟ الشاوية لاباس، وانتي لاباس عليك؟ بسنا واش هيوات لاباس عليك؟ واش راهي اختك؟ دقيقة ونرجع. OK رحت واسمو، راني معاكم في استماع. OK شاوية قالت لك دقيقة ونرجع. لاباس عليك اختك؟ لاباس شهيوات؟ دخلت الحفلة تاعها البارح الصباح، البارح وقيلة لقيتو غير شاعل برك. قلت له شاعل ما ترد ما تكتب ما والو ما تهدر. قلت واسمها عيات دارت إضراب. باي مينا مرحبا بك. السلام عليكم، كيفك اختي؟ مرحبا بك مينا. واش تكتبلك مينا ناو ستاند. OK واش تاني ندير بين هادوك شهيوات. OK اي ايا channel اللي ما عندهاش ايا channel يدخلوا عندها. سلامة مرحبا بك. واسمو مينا، هاي عطيت لك مفتاح. لا وليت دير الحفل في الصمت. المرأة الناجحة عندها ظروف فيها على بالي. ترحب بك الجنة مينا. ايه هكذا اختك ما عنديش فرصة. ما من البارح شفت الفيديو تاعها اللي دارتو على لا هذاك، ما كتبت لهاش، كتبت لها برك زوج كلمات. عندي شوية احساس هكذا كي دير هي لايفات، هي دير في واسمو باش تطلع السوايع تاعها، دير المجهود باش على السوايع تاعها وتجبد الناس et tout. بصح كاين حوايج انا عندي احساس كي دير حاجة نحس باللي خطا، حاجة هذيك اللي ديرها خطا. مع الاول كانت تدخل واسمو اني ستوب. مرحبا بك. كي كانت تدخل في الحفلات هذوك واسمو déjà داتني معاها الحفلة هذيك الاولى كاع اللي كانت تدخل عندها. ومن بعد انا قعدت غير سمانه وهربت. حسيت باللي حاجة كاينه، حاجة تشويش تما، وخرجت وهي قاعدة حتى نهار واسمو تفلست وخلاص خرجت من تما حتى هي، ولات تروح الحفلات واحد اخرين، وهذوك غير يجوزوا في وقتهم، يطلعوا في السوايع تاعهم ويعطوا لك حاجة بالك كي تجيبي زعما مشاركين هذوك ولا مشاهدات، بلا يدخلوا عندك يخرجوا بالك يعطيو لك هذوك اللي ماشي تاع الصح، كي السوايع هذوك اللي ما يدوموا زعما يخلعوك، يقولوا لك عطيت لك 100 مشاهدة، هي تدخل من بعد تخرج. ما كاش ما يعطولك الصح، الصح يعطوه التوحم. تشوفيهم برك يبداو يعطوا في الهدايا، يبداو بتاعهم قبل توعهم. شاوية ترحب بك الجنة خويا أنيس. شاوية 1000 مليون مرحبا بك أختي كريمة. وراهي كريمة مشتاش منورين. واش راكي؟ ترحب بك الجنة خويا أنيس. أنيس سلامة، أنا ما قريت لهمش. أنيس نحى ال message. يتعبوا بلا فايدة. شتيه عندك الحق، حسابات وهمية. ها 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 أنيس، أنيس يضحك شوية. ايه en plus انا كي كنت ندخل في الحفلات هذوك اللي كان، انا ما بقيت قعدت غير سمانه معاهم. انا déjà نقعد معاهم 3 سوايع 4 سوايع، كي يخلص الحفل ما يعطوا لي والو. انا درت لهم déjà مشاهدات، كي بقيت معاهم 3 سوايع 4 سوايع déjà درت لهم داو من عندي اكثر ملي يعطيو لي، وبدلت رايي. وكيف كيف الاخرين الثاني كيف كيف، تقعدي يقول لك ال live ما طلعش مليح، ما نعطيش هديه، ومن بعد يخيروا كاع هذوك تاعهم يعطيو لهم. يا دار شكون انيس، يا دار شكون انيس. انيس مي فاطمه، الف مرحبا بك اختي كريمه، راني معاكم في استماع ام سليمان. OK. أوه. وما ما كي بدات تاني دير في المواضيع، كاين اللي عندهم حساسية كبيرة على المواضيع، ما يحبوش الحوايج هادو من العائلة ويتو. كي تحكمي الموضوع تهضري عليه، لازم تقولي رايك ولازم تقولي expérience تاعك في الموضوع هذاك. صافي تهضري شويه على الحياه تاعك، وانتي ما على بالكش باللي راكي تحكي حياتك. صافي توعنا ما يحبوش هكذاك، مواضيع ممنوعه، تخليها لنفسك لحياتك، ما تقدريش ما لازم ما لازمش تقوليها. انت كي تهضري déjà ما تفيقيش، واسمو تقولي الحوايج ما تفيقيش. أنيس شوية خليها على ربي. من قولي لي لايفات درتي لهم عناوين قبل وما تبعثي القناة ولا لا؟ لايفات أنا ندير عنوان دايما، حتى دوكا ولا ما عندوش عنوان ديري له عنوان. وفي واسمو، في واسمو كيما يقولوا من التحت كاينه هذيك زعما وين زعما حبيتي تكتبي زعما كي ديري la recette وتكتبي واش درتي لها كاع، روحي كتبي تما زعما، زعما طيبتي كيك، كتبي تما زعما 4 بيضات وكذا كذا، زعما كي تفهمي لهم، واش اللي ما يفهموش اللغه زعما يقدروا يقراوها من التحت. واللايفات ديري كل live ديري عنوان، 2 كلمات 3 كلمات هكذا فيهم. انا بديت ندير واسمو كاع، ما على باليش كيف يقولوا هادو اللي قلت لك، نسيتها بالعربيه يا ربي. سنين نروح لواحد من القناه باش نعرف كيف يقولوا لها بالعربيه. subscribe يا ربي. comment. ومن بعد قال لي واسمو، قال لي كمال c'est pas la peine ما غير ما تكمليش، puisque بقاو لي شي فيديوهات ما درت لهمش، هادوك زعما كيما قلت لك، زعما كي ديري كيك لازم تكتبي من التحت واش درتي له كاع كيف درتيه. شكون واحد يقول لي واش كيف يقولوا له بالعربيه؟ مي فاطمه الفاسيه مرحبا بك. شهيوات راني معاك حبيبتي في استماع في السياره. OK مي فاطمه like like. صحيتة فاطمه الشاويه ياه صح مينا. أنا الشاوية يعطوك حسابات أو من بعد يحبوا يتحكموا فيك. صح. يا يماني مرحبا بك، السلام عليكم يمن، مرحبا بك. من عندك الصح اختي. الشاوية انا لايفات تاعي كامل ضحك ولا بك ولا بكى، لا عناوين ولا تهاودات عليا وخلاص. كتبي حاجة، كتبي زعما كل واحد غير كي يجي في بالك حاجة قوليها. اليوم قهوة ولا تاي، زعما الضحك والمراحة، غير هكذا. كل حاجة، كل واسمو ال live حوسي تسقمي هكذا ومن بعد رميها لهم. شوية وعليكم السلام. فاطمة الفاسية القلوبة، أمير السوري لاباس عليك. يماني ياه نورتي، دوك نعطي لك المفتاح يماني. شوية ياه صح خويا إناس استعباد. أنيس انت هو أيوب ياك. يماني إناس أهلين. فاطمة الفاسية وريدات بتوفيق من آية. أمير سوري علاش فتحت على ماهر live؟ أمير سوري علاش فتحت ماهر live؟ أنيس به أنا أيوب. أنيس هي ماهر بيبت بنات. okay. فاسية القلوبة شكرا. كان لا إله إلا الله محمد رسول الله. الفاسية هاي هاي. أمير الله يهديك أو صافي. أي وصف الشوية وصفة، وصفة إيه وصفة، voilà ثاني قلتيها وصفة، إيه توصفي واسمو. هيا كنت ندير لك في المشاهدات هنا، درت واحد الفيديو كنت نشاهد فيه. ايه وصفة، ايه هذيك وصفة. ولا عندك الوقت، زعما، حوسيت واسمو تكتبي حوايج تما تما. انا ما كملتهمش كي قلت كمال والله ما كملت هذه، قال لهم معليش ما كاين الناس كاع ما يكتبوش، بصح واسمو جازت. أي ألف مرحبا بك. أنس channel أنس تحياتي. شوية ها مينة تهبلي. أنيس الله يحفظك. يماني يوميات الشوية قبل ما نرسل قناة مراجعة لو عامل الصور مصغرة. خص دير، صورة مصغرة هذه، ديريها، ديريها. دوك فهمتها، نسيت، فهمت واش معنى صورة مصغرة. ديريها زعما من جوجل، حذفيها في تعليقات محظورة وحذفي منتدى. كما قال لك، نحي كاع المنتديات هذوك اللي تبارطاجي كاع نحيهم، خلي غير حوايج تاعك. حذفي مفاتيح ايضا، مفاتيح و ديري لي، ديري له تاع يماني هذا، ديري له واسمو الصورة واسمو. ايوا ما حبش يعطي لي باش نعطي له المفتاح. ديري صورة لهذا وديري كي واش قال لك، قرايها bien السنة. ديري صورة مصغرة وحذفي واش اللي درتي تاع الناس في المنتدى، نحيهم كاع، خلي غير تاعك. التعليقات المحظورة، ولا كاش واحد دخل عندك زعما دار، الرابط تاعو كاع، دوك زوج ثلاثة أربعة ça va. أنا عندي هادوك ما نحيتهمش، ما نسيتهم كاع بزاف. تحوسي في الحفلات هادوك بزاف. أنا عندي واحد، جاب لي 4 وقيلة ولا 5 ما نحيتهمش، يعني ما داروا لي حتى problème. والمفاتيح نحيهم كاع كي تقبل. voilà ديري له الصورة مصغرة لهادي باش تشفي عليهم، هادو كاع نحيهم. الشاوية ها لا خي صورة من جوجل عندي، المهم ما يكون فيها الواغو. منورين كاملين الخوات. أنا نسيت نعطي لكم مفتاح، voilà دوك قبلني. والمفاتيح هذيك ديريهم بوسمو بال PC خير، ساهلين. شوفي اللي يعرف ولا تعرفي انتيا، ساهلين. كاين قفله وحده يتنحاو كاع على ضرب. انا بديت ندير واحد واحد واحد، كل حفله نروح نحي، وبعد واسمو وليدي نحاهم لي كاع. أنيس تهلاو في راسكم خواتي. شكرا أنيس على الزيارة تاعك، يعطيك الصحة. في أمان الله. خويا أنيس من الشاوية، يا بزاف خدمة، بزاف surtout لا انت المنتدى تاعك واسمو ما تنحيش، واسمو هذوك اللي درتيه لهم كاع ال partage، لازم يوم يومين تنحيهم، ما تخليهمش كاع. وين نلقى تعليقات محظورة؟ انت على بالك كي ديري واسمو لايفات، واش يكتبوا لك الناس، ولا ما شتي كاش واحد كتب لك خلاص صافي ما كاش. شكرا اختي مينا، بارك الله فيك. انا كنت نرفع منتدى للناس كامل وما نحيش. شتي حتى واسمها المرأة الناجحة قالت لك ما نحيش، وعلى بالك كي يوصل باش تبعتيها تولي هكذا واسمو يديك يترجفوا، كيف يقولوا بالعربية يترجفوا، وقيلا سوا سوا تجي فينا تولي تخلعي تقلقي كاع، تقولي بالك هادي ماشي هكا ماشي هكا، تحيري واش ديري. صافي ولا عندك الوقت بداي نظفيها باش تجيك سهلة، فهمتي؟ يا رب بداي نحيهم. انا نحيهم يوم يومين هكذا ولا بطيت 3 ايام. عجل المنتدى هذاك مخدوم زعما تبارطاجي لواحد، زعما كي تدخلي لواحد هكذا ديري له الحفل، كي يخلص الحفل تاعو خلاص ماشي ما ديري به والو، وهو تاني ما يدير به والو. صافي تنحيه وتحطي حوايج تاعك، ديري الفيديوهات تاعك، ديري بارطاجي حاجة تاعك تما باش الناس تجي ساهل يلقاوها باش يشوفوا لك. هذه هي. بالتوفيق لك، روحي بالعقل وشوفي اللي يعاونك اللي يقدر يديرهم لك باسمو بال PC ساهل. ولا عندك PC روحي ال PC حتى انتيا واسمو يجيك. كاين بزاف الحوايج تما. انا كنت غير بالتليفون نهار واسمو نهار حليت ال PC قلت زعما كنت نسمع الاخرين يقولوا اعطي لي قناه تاعك نشوفها لك et tout، نشوف ولا كاين حاجه ماشي مليحه فيها et tout. انا قلت زعما هذه حاجه صعيبه. كيف نهار حليت ال PC تاعي ولقيت كلش تما، يعني حاجه اللي نقدر نديرها انايا، ماشي حتى واحد قاري ولا فاهم باش يديرها. غير تاع المفاتيح هذوك، واسمو عاوني وليدي نحاهم المفاتيح هذوك. كاينه بلاصه وحده هكذا تنحي على ضربه، ماشي تنحي واحد واحد. الشاويه او، مثلا ما خبرتك الشاويه، خبري كمال، كمال عند خبره في يويو بيقيم قناتك وبيخبرك. اي بصح هي ما دير والو، هي غير اكل اللي دير، ما ولا ما بارطاجاش الحاجه تاع، واسمو تيك توك ايتوم، هي غير اكل اللي راهي دير فيهم. قبيلية كمبيوتر أحسن والله. ما تصفح بيت شاهدي استوديو في خانة مفاتيح. كاين خانة تاع المفاتيح تنحيهم على ضربة. كمبيوتر أسهل. آية آية شكرا. يماني أي وشنو هادو الروادي اللي راكي تحطيهم الشاوية؟ أي النت ضعيفة. OK. واتصلي بكمال تاني، قال كيما قال لك ولا خفتي اتصلي بكمال. يمن يا رب. ما كانش الصوت، ما كاش تسمعي، النت ضعيفة عندي. OK انا هنا عندي الصوت، عندي الصوت انايا. voilà تخلي الصوت. OK شكون معايا؟ منتدى. وبعد ندخل عندك واسمه يمن ولا أيمن، أيمن ولا يمن؟ يمن. عشان شكرا. واسمه يمن، عندك منتدى ما عاوش تخدم به، ما تستعملوش كاع. ما شاء الله لندن كتير حلوة فيكي تتصور لندن وتضاعي في قناتك، والله في كثير بيحب لندن بتجلبي مشاهدات. لا ما كاش مشاهدات، غير ما كاش مشاهدات، غير شوية شوية برك. يا من قلت لك عندك المنتدى ما راكش راهو فارغ، ما درت فيه والو، ما عندكش playlist. اللايفات درت واحد، الفيديوهات علاه يمن. ولا مازال ما عرفتلوش. راك جديد جديد وعندك منتدى. دير playlist تاعك باش الناس يشوفوا لك. انا ال... انا منتدى تبعي مقفل بسبب ما عملت رقم في قناتي، قفلوا منتدى قناتي. OK صافي، ما تقدرش تستخدمه. النت ضعيفة، ما سمعتكش مليح، من بعد نعاود نسمع ال live. OK، OK، الاخرين واقين دخلوا خرجوا. ياك normalement قناة علاه تقفل واسمو المنتدى تاعك؟ OK. مم. جميل الشاوية. كتب لي والله ما بعرف. OK ام شيماء مرحبا بك، السلامة. لازم واسمو تكتب في تما، تكتب لهم. مفتح عندك ام شيماء، مرحبا بك، سلامة. like like like، يعطيك الصحة. OK. كتبت كذا مرة ما بيردوا. OK والله ما بعرف واسمو، سمعت برك وحدة قالت له سقسي كمال، سقسي ولا دخلت الحفل تاع كمال، سقسيه كيف يديروا. بالك بطاو برك ما يردوش عليك. قبل صح من مفعل قناته وفيك تتوصلي مباشرة للإدارة يويو، مش مثل قنوات مش مفعلة. لا لا لا، كي تروح كاين في الجهة وحدة في واسمو كاين هذيك تاع customer services help واسمو مساعدات، تكليكي عليها يكتبوها بالزرق هكذا، تكليكي عليها. ويقول لك واش حبيت، يعطوا لك زعما واش حبيت، واش مش المشكلة اللي عندك، تكليكي واش المشكلة اللي عندك ومن بعد تكتب لهم. كاع الناس واسمو عندهم هادي. حتى تتفاعل باش يكون عندك واسمو. لا. أم شيماء شكرا اختي، ترحب بك الجنة، نور اختي. اي ان شاء الله. هكا فوق السطح نزلو نورتو، هم غير يسمعوا تاع السطح. اليوم الحد ما على باليش شكون يفتح. نهار الجمعة كنت رايحة نفتح، لقيت الحفل تاع رشدي وقعدت قعدت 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 كي كي غلقوا، من بعد حلت مريم ورحت دخلت تاني عند مريم، قعدت تما خلاص، قعدت برا غير نسمع فيكم، نسمع في الحفل، نتفرج في الحفلات تاعكم. اليوم قلت الله هيا معليش، مرحبا بكم كاع. شكرا لكم على البصمات وعلى المنتدى، المنتديات. هيا هاي هاي يماني اي هاي نكمل واسمو مع راني ندير العزيزة، وندير لك تاني انت يا ايا، ندير لك liste تاعك تاني. ندير لكم شوية، ندير لكم شوية مشاهدات منا، راهم ينقصوا المشاهدات عندنا، même القنوات هادو اللي مفعلين نقص المشاهدات. والله ما على بالنا واش نديرو. كما في القناة في اليويو لو كل يتحدى أي حد بيفتح بيهجموا عنده. والله بليها بشر بيحبوا منصات بيذهبوا بثلث منصة، بثلث بثلث منصة. كيف يفتحوا القنوات الدعم يروحوا كاع عندهم. والله انتي صديقة القبائلية هكذا. الواحد يكذب يكذب على روحه، الدور عليه. هيا عينا والله انتي صديقة. يماني منين انت؟ ما تقوليش من اليمن. من أين أنت؟ من أي بلد؟ دوك نقرا نشوف الفيديو تاعك نقول لك منين انت. استنى، ما لازم تهدر. استنى نعاود واحد اخر. قصة سفينة تيتانيك. لا من شم وعايش في الجزائر. OK، مرحبا بك همالة، صافي تعرف اللهجة الجزائرية. ما كاش الصوت. القصة تاعك هذه صامتة. قصة التيتانيك ما حبتش تخرج ليه. استنى نشوف واحد آخر. واش درت هنا؟ هادي تاع القط. استنى نشوف تاع تيتانيك واش قلت على تيتانيك. إلى تحسين السلامة البحرية وأحدثت تغييرات في قوانين الملاحة، فيما يلي بعض الدروس المستفادة من غرق تيتانيك. من المهم دائما الاستعداد لأسوأ الاحتمالات. كانت تيتانيك تعتبر غير قابلة للغرق، ولكن هذا لم يكن. من المهم زلزال الله يرحم كاع اللي ماتوا في الزلزال، والصبر والشفاء للجرحى. البارح قالوا 3000. مم. okay، روبوت هاي ماشي الصوت تاعك. يحكي قصص، شاطر شاطر. صافي ماشي انت اللي تهدر. مم. انت داني درت فيديو. الله يعاونكم. عندي عرض غدوة على 6، إن شاء الله قاع يجيو يشرفوني، يشوفوا واش نحيت في وسمة، ماذا جد وماذا وجد. تطور علمي، اي الله الله التطور. يعني فين أفعل قناة هيك بالصوت ذكاء اصطناعي. شاطر. وما انت ما تستعمل الصوت تاعك. انا كون نلقى الصوت مليح خير من تاعي ندير حتى انايا الصوت الاصطناعي. صار في اي شخص بيعمل محتوى بدون صوت، فقط بالصوت ذكاء اصطناعي، لو في بنت بيستحوا بيحكوا بصوتهم فيعملوا هيك. ايه حتى جاب لها به حتى واسمو تيك سوفت، يدير الصوت اصطناعي ماشي الصوت تاعو في الفيديوهات تاعو. وفتح قناة جديدة وراهي كبرت ديجا إن شاء الله قبيلية. شكرا لكم. راني نشوف غير اليمني اللي بقى معايا. هيا تاني راحت، الشاوية راحت، أيمن. عالم فاتي دخلت ما شتهاش. صاري اسمحي لي عالم فاتي تيفي، يا وعندك مفتاح على كل حال ما شتهاش. كنت نرفع منتدى للناس كامل. الشاوية أنيس توب، مي فاطمة الفاسية، ومن جوجل عادي. أنيس انت هو أيوب ياك. هذا الصوت راح. تبدأ بما كاش راهو يكتب. كتبولي كتبولي، خرجوا كاع. OK، مرحبا كاع بالجميع. اول من دخل عندي الشهيوات ام خليفه، يعطيك الصحه. ايزابيل، محمد، محمد منيعي، دخلي القناة ديالي في جولة طبيعة. ندخل عندك من بعد، ندخل ميدو. كاين واسمه ال live هذا كيخرج لي غدوة، حتى غدوة باش يخرج لي. بغيت الشرط الأول تعاوني معايا، الله يحفظك أختي. الشرط الأول غير كمال ورشدي اللي يعاونوا فيه. إبرة والخيط، مرحبا. نسيت نطلع لك القناة تاعك. أنا واش كتبت لي ما شفتوش. استنى نولي راني نلقى في التعليقات. استنى نشوف واش كتب لي. أنا نحب التطور، مليح يماني مليح، ولا تعرف كاع التكنولوجيا هذه جديدة مليحة. هي مصدر رزق والله مدى الحياة. مدى الحياة. بداك تقفلي إن شاء الله. نقفل دوك، نستنى يجي ولادي ونقفل. أبو نعمة مرحبا بك، تحياتي واحتراماتي لك، أختي لكابيلا لاندرمينا. حفل موفق بإذن الله تعالى وبركاته يا رب. مرحبا بك، مرحبا بك أبو نعمة، تحية، مرحبا أيا، مرحبا بك، عالسلامة، منورين بك. ما على باليش آية ولا مازالها هنا ولا راحت أو اسمه، يعني مرة نشوفها واحد راهو هنا، مرة ثلاثة، مرة زوج، يطلع ويحبط العدد هذاك. مام أيمن واقيلا راح، ما نبقاش نقفل دوكا. بالك مازال نقول لك 10 دقائق نقفل. شكرا على الزيارة أبو نعمة، مرحبا بك، متشرفين بك. هكذا نزيد معكم شوية ونروح. واش راهي الحالة تما عندكم أبو نعمة؟ باقي الخرجة. آي آي. مرحبا بكم كاع، مرحبا بالجميع. OK. آه هولا هولا. سفيان بن سلامة، مرحبا بك. السلام عليكم، مرحبا بالجميع الحضور. شكرا. تحياتي واحترامي لك أختي لينا، حفظ موفق بإذن الله وتعالى وبركاته. شكرا، مرحبا بك بن زيد بن زيد، حفظ موفق أختي مينا. شكرا. أنت في آخر الحلقة، الحلقة الأخيرة، وصلت في الحلقة الأخيرة. واش راكي أختي مينا؟ لاباس عليك؟ لاباس، أنا قاعدة متونسة بكم. خلاص راحوا قاع يشربوا القهوة. شحال الساعة دوكا؟ 5:24. هربوا قاع يشربوا القهوة، الحمد لله. لاباس عليك انت؟ واش راك؟ واش راهي القناة تاعك؟ راهي تطلع ولا لا؟ أوه يا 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 يا. انتي ما تشربيش القهوة. أنا والله شربت 3 كي خرجت، شربت 3 خلاص. مرة مرة كي نتشهى هكذا قهوة نشربها مع العشية، أما شوية لاتاي حابة نحبس القهوة تاع العشية ما قدرتش. تاع الصباح عزيزة وتاع العشية نحبسها هكذا شهر شهرين واسمو، ومن بعد نولي عندها. كي نشم الريحة تاع القهوة نهبل. عزيزة القهوة، عزيزة يا عزيزة. صحتك اختي. يسلمك. ما شربتش اليوم وما نشربش، خلاص شربت شوية لاتاي هذا ما كان فيها بركة. غتبقى لي غير واحد دوكا. OK والله خلوني وحدي، كي دخلوا كاع على ضربة، كي خرجوا واحد مور الاخر. خلاص نفتح، انا حبيت برك نكمل دقيقة، مازال دقيقة دوكا نقفل باش نوصلها. كانت 1:30 وخلاص، هي فيها بركة وخلاص. نحيت شوية ضيقة الخاطر وخلاص، هذا ما كان. متأخر. هيا هوي هوي معليش. زيارة خفيفة وظريفة، ما قلقتكش، جات سهلة عليك دخلة وخارجة. السلام عليكم جميعا. شكون اللي دخل معايا؟ هيا زيد لي واحد بصمة باش نخرج نقتل خلاص. لازم نروح. OK. هيا يه يه يه، روح تشرب قهوة، روح واحد القهوة. OK نخليكم همالا، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي. الثانية مرة في اللوان سقوم ام زوارو، ام واسمو شهيوات، ام خليفة اول واحدة اللي دخلت عندي. ونغلقها بصوفيا جنجيد، اخر واحد اللي زارني. مردودة كاع عليكم جميعا، وأعطيكم كاع الصحة واحد واحد. ونشكر اللي داروا لي المنتدى اليوم، أي شانيل وبنت الجزائر ويومية الشوية في الصيف، أعطيهم الصحة. ونزيد كيما يقولوا خيركم سابق وخيري جاي. نعطيكم زيارة بزيارتي وأعطيكم الصحة كاع، وتناس مرة في اللون. نخليكم على خير. صحيت، بسلامة، باي باي.